سلام خياتي، واش راكم؟ نتمنى كي يلحقكم la vidéo كامل يصيبكم بخير وعلى خير. نرحب بالمشتركات الجدد، نقول لكم مرحبا بكم خياتي. بديت لكم la vidéo تاعي بالحيويه والنشاط، بديت لكم la routine هذه مع الصباح. سبقت قلت اليوم نفحفح كامل الدنيا، راكم تعرفوا العيد. قلت نجوز كامل على الدنيا. درت nettoyage تاع الصالون هكا كيما راكم تشوفوا، نحيت التواقي غسلتهم، جبت الكنابيات، نحيت الزربيه، غسلت زرابه كامل هادوك، ونحيت الكنابيات، سيقت كامل، حكيت بال balai la javel هكذا كيما راكم تشوفوا. نحيت هذيك الشوره غسلتها باش نبدل ان شاء الله شوره واحدة اخرى. نحيت les stores تاعنا غسلتهم، يعني نقيت كامل الدنيا، نحيت هادوما مسحت كامل. قلت لكم خياتي لازم الوحدة هكذا قبل هكا في العواشر وكامل نقو كامل الدنيا. وهنايا جست البيتي تاعنا هنا، غدوه من داك la vidéo هذيك نهار درت الصالون، وغدوه من داك درت البيت ديالي. كنت شريت هاد ال drap هدايا. انا les draps تاوعي خياتي كامل اللي صدقتهم، اللي رميتهم. وهنايا كنت شريت واحد جديد، وهدايا ال rideau كان عندي، قلت وكنت كان عندي بزاف ما استعملتوش، قلت هاد الخطرة نستعملو، يجي assorti مع هاد ال drap هدايا. عجبني بزاف surtout la couleur تاعو، ونحب هاد style هدايا. فرشتو قلت لكم انا عندي من الداخل coffret هذاك، خملت كامل من داخلو، عاودت طويت كامل هادوك الحوايج، ومسحت les tables de nuit، مسحت داخل الخزانة. راكم تعرفوا الغبرة بزاف، surtout chambre بيضة ترفد بزاف الغبرة. شوفوا خياتي درت drap هذا simple. كنت حابة نشري des veilleuses في les tables de nuit هادوك، ان شاء الله المرة الجاية ان شاء الله نشري. هاوليك ال rideau، شوفوا كيفاش جا مع ال drap هذاك. وال climatiseur كنا بلاصيناه هاد الخطرة، ما كانش عندي climatiseur حتى هاد الخطرة باش بلاصيناه، درتو يقابل الجهة تاع الباب. قلت لكم خياتي هذه هي. شوفوا هنايا حبيت نشارك معكم واحد الوصفة بزاف بزاف هايلة، انا اول مرة في اليوتيوب نشوفها خياتي. درت لكم تشارك مسكر، هذا تشارك مسكر هبلوا عليه هبلوا عليه، درتو في العرس تاع اختي. كي نقول لكم يذوب يذوب في الفم، كي تشدي الحبة هكذا يذوب في اليد قبل الفم. واش درنا هنا خياتي في ال mini hachoir، ما تكسري راسك ما والو، جبدي mini hachoir وديروا فيها 500 غرام تاع الزبدة. الزبدة bien sûr تكون جبدناها من قبل. درت زوج مغارف كبار تاع sucre glace و la vanille. هذا واش نديرو، ونديرو هاي ليك الزيت، درنا 7 مغارف تاع الزيت، هاي ليك 10 مغارف تاع الزيت خياتي. ونخلط كلش في ال hachoir، نخليهم هكذا حتى تذوب لنا هذيك الزبدة. قلت لكم خياتي هذه الوصفة بزاف هايلة، كيما تعودنا نديرو تشارك مسكر بالسمن، mais هاد الخطرة خياتي جربوه بهاد الطريقة. واش نقول لكم، بنين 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 ويجي هايل. هاي ليك خياتي شوفوا هذيك الزبدة كيفاش دابت لنا، حطيتها في ال récipient هكذا كيما راكم تشوفوا، حبطتها. ونزيدو نديرو لها الفارينه. هنايا درت كيلو كامل تاع الفارينه، الفارينه لازم نغربلوها هكذا خياتي، لازم تغربلو هذيك الفارينه. قلت لكم هاد الوصفة هذه حصرية، مازال كامل ما دارتش في اليوتيوب. قلت لكم les vidéos كامل يديروهم بالسمن، mais هاد جربوها بالزبده خياتي، جربوها بالزبده. واش نقول لكم، بنينه بنينه، قلت لكم هبلوا عليه في العرس تاع اختي. هاي ليك خياتي شوفوا هنا حكمنا كاس، درنا نص كاس تاع المزهر وكملناه بالحليب هكذا خياتي. ما نطموش بالمزهر وحده، يجيكم مطري طري، تجيكم واحد العجينة هايلة. كنا خدمنا بها العرايش ودرنا بها تشارك هكذا. نطمو هذيك الفرينة ديالنا هكذا كيما راكم تشوفوا، نطمو هكا بصبعتين ما نعجنوش هكذا خياتي. نكملو كامل هذاك المزهر، قلت لكم هذاك الكاس كامل تكملوه déjà. دوك نكمل هذاك الكاس يخصني شوية. هاي ليك نديرو نص كاس تاع المزهر ونص كاس تاع الحليب. راهو جاي العيد ان شاء الله، وجربوا هذه الوصفة. Déjà في العيد الكبير هذا نديرو يعني غير الفال، ماشي كيما العيد الصغير spécial تاع الحلوة، mais هذا نحبو نديرو الفال هكذا واحد النوع ولا زوج هكا تاع الكاطو. هاي ليك خياتي شوفوا العجينة راهي انطمت معايا هكذا، راكم شفتوا ما كملتش كامل هذاك الكاس. هاي لك خياتي، ونعطي لكم astuce باش العجين، باش التشارك تاعكم يجي مليح، والحبه تاعكم كي ديروها في الكوشة تقعد على حالها. هذيك العجينة كي ديروها خياتي ديروها في الفريجيدار وخلوها هكذا، خلوها باش كي تجي تشكلوها ما تتعبكمش في الخدمة. هاي ليك شوفوا شحال وزنت الحبة واللوز، انا وزنت 37 حبه تاع التشارك و15 تاع اللوز. هكذا 15 درت اللوز، درت له شوية تاع القرفه، طميته بالمزهر ودرت السكر. شوفوا هذيك الحبة كيفاش جاتنا. هنا تحبوا ديروا لها هذاك ال bouchon. هاي لك العرايش، قلت لكم كي تدخلوها في الكوشة تقبوها باش يخرج هذاك الهواء. وقلت لكم العجينة تاعكم باش تجيكم مليحة وتقعد على حالها خياتي، حطوها في الفريجيدار، خلوها باش هذيك الزبدة هذيك تجمد هكذا خياتي. شوفوها ملي هذوك العرايش قلت لكم يذوبوا في الفم. جربوا هاد الوصفة خياتي، بزاف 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 بنينه، وعلى بالي راكم رايحين تعجبكم. هاوليك خياتي تشارك تاعي المسكر كيفاش خرج كامل على حبه كي وزنتو، درت لهم هذاك الدونتيل، درتهم في ليكيسات وخرج بزاف بزاف هايل. جربوا خياتي الوصفة ونقول لكم تهلاو في روحكم بزاف بزاف، وسلام.